كلنا بيجي علينا فترات بنكون تايهين ومش عارفين احنا فين والمفروض نعمل ايه، او ببساطة بنضيع الطريق زي ما بيتقال. ولو فضلنا كده للأسف هنفضل ضايعين وهندخل دوامة كده مش هنعرف نخرج منها أبدا. وده غالبا بيحصل بعد فترات من تغييرات كبيرة قوي في حياتنا، زي مثلا التخرج، واللي بعده بنكون تايهين شويتين تلاتة، ما بنبقاش عارفين ازاي نرتب حياتنا. عشان كده في فيديو النهاردة هنحاول مع بعض نعرف ازاي ممكن نعيد ترتيب حياتنا ونرجع كل حاجة لمكانها الطبيعي، ونرجع ونلاقي طريقنا من تاني. if you need to know, please let's go. مهم جدا نعرف المكان اللي احنا فيه دلوقتي عشان نعرف احنا رايحين فين بالظبط. وده زي جوجل مابس بالظبط، قبل ما يبدأ يدلك على الطريق وياخدك للمكان اللي انت عايز تروحه لازم الأول يعرف انت فين بالظبط. كل اللي هنعمله عشان نحقق الموضوع ده هو اننا هنجيب ورقة وقلم ونقعد بعيد عن دوشة الحياة كده شوية، وحاولوا الوقت ده يكون يا اما بالليل خالص يا اما الصبح، عشان فعلا نقدر نبرين ستورم ونبدأ نطلع كل الحاجات اللي في دماغنا. وهنا بقى هنبدأ نشوف احنا فين بالظبط من كل جوانب حياتنا، زي مثلا صحتنا، علاقتنا بربنا، الريليشن شيبس اللي موجودة مثلا في حياتنا، او السوشيال لايف بشكل عام. وانا بقول لكم قسموا الموضوع لكاتيجوري كده، من بعد كده لما نبدأ نشتغل عليه هنعرف احنا وصلنا فين وكنا فين، وكمان ده بشكل ما هيساعدنا نحقق شكل من التوازن في حياتنا. بعد كده هنبدأ ندي كل جانب من جوانب حياتنا اللي احنا كتبناها دي رقم من 10. وعايزة اقول لكم ان احنا لازم نكون صراحة مع نفسنا ونكون فعلا بنكتب الحقيقة والاحساس اللي احنا حاسينه. مهم جدا بقى ان انا اعرف ايه الاهداف اللي انا فعلا عايز اوصل لها. كل اللي هنعمله ان احنا هنتخيل حياتنا بعد 5 سنين هتكون عاملة ازاي بالظبط. يعني مثلا انا كياسمينة محتاجة اشوف نفسي عاملة ازاي كمان 5 سنين. اقعدي بقى تخيلي شكلك كمان 5 سنين بكل التفاصيل. حياتك هتبقى عاملة ازاي، صحتك هتبقى عاملة ازاي، شكل جسمك، حتى ملمس جلدك. ببساطة تخيلي يومك هيبقى ماشي ازاي من اول ما بتصحي من النوم لحد ما بتنامي تاني، وكده كأننا بنحدد الديستنيشن او الوجهة اللي احنا عايزين نروح لها بالظبط. ده هياخدنا للخطوة اللي بعدها. بعد ما خلاص عرفنا بقى الأهداف والوجهة اللي احنا محتاجين نروح لها، دلوقتي بقى مهم ان احنا نرسم الطريق اللي هنمشي عليه زي ما جوجل مابس بيعمل بالظبط. نبدأ نحلل الداتا اللي احنا أخدناها دي ونحولها بقى لأهداف وحاجات فعلا واضحة. يعني ببساطة هنكسر الجبل الكبير لأجزاء صغيرة أو بلوكس صغيرة، واللي بالتالي هقدر أبنيها بسهولة جدا. يعني سي مثلا أنا عايزة أخس 5 كيلو، أبدأ أشوف بقى اللايف ستايل اللي أنا عليه دلوقتي هيوصلني للشكل او الصحة او لخسارة الوزن اللي انا عايزاها ولا لا، واشوف بقى ايه الخطوات اللي ممكن اخدها في اللايف ستايل بتاعي واعدلها، ازودها او اشيلها وابدا اضيفها. زي مثلا انا عشان اوصل لجسم صحي او اخس عدد الكيلوهات اللي انا عايزاها، اول حاجة ان انا هاكل صحي اكتر. ممكن افصل البوينت دي اكتر، ان انا اكتب مثلا ان انا محتاجة اقلل سكر، محتاجة اقلل عيش او رز او مكرونة، محتاجة ازود خضار. المهم يعني ان انا هكتب الحاجة اللي فيها ديفكت عندي واللي انا محتاجة اعدلها واشتغل عليها. تاني حاجة مثلا ممكن اعملها هي ان انا اورك اوت كل يوم مثلا لمدة نص ساعة، او ازود المشي او المهم يعني تختار الخطوة المناسبة ليكي. تالت حاجة مثلا ان انا محتاجة اخد فيتامينز اكتر عشان تعوض صحتي وتخلي صحتي احسن، وبالتالي هقدر اقوم واخس ال5 كيلو اللي انا عايزة اخسهم. مثال تاني بقى، لو انا طالبة مثلا وعايزة اجيب الفول مارك في مادة معينة او كتوتال، الخطوات هنا بقى اللي انا المفروض اخدها مثلا هو ان انا محتاجة اذاكر كل يوم عدد ساعات معينة، ويا ريت لو تحددي عدد الساعات او الوقت المعين اللي هتذاكري فيه. محتاجة مثلا ان انا اراجع شابتر معين كل اسبوع، محتاجة ان انا اتفرج على فيديوز معينة او اشوف اسئلة معينة، وهكذا. هنبدأ نقسم الهدف ناخده لأكشنز احنا فعلا هنقدر ناخدها، ونقيس ده بقى على كل الاهداف اللي احنا محتاجين نوصل لها، او الصورة بتاعت ياسمينة مثلا اللي انا عايزة اوصل لها كمان 5 سنين. بس اهم حاجة ان انا في الاخر اوصل لاكشنز معينة بسيطة اقدر اخدها واقدر اقيس انا حققتها ولا لا. وبعد ما جوجل مابس عرفنا الطريق، عمرنا ما هنقدر نوصل من غير ما ندوس بنزين. مهم جدا ان احنا نبدأ ونتحرك حتى لو بسرعة وكواليتي مش عاجبنا، بس اهم حاجة اننا نبدأ، فعلا نبدأ. وعشان نقدر نحافظ بقى ان حياتنا تفضل كده مترتبة فعلا،
لازم نعمل فولو اب كل فترة، لازم يبقى فيه فولو اب، وده عشان نتأكد ان جوجل مابس مش مودينا في داهية والجي بي اس مش مخلينا نروح مكان غير مكاننا اصلا. وبس كده، ده كان فيديو النهاردة، اتمنى يكون عجبكم وفاتكم لو بحاجة صغيرة. يلا سلام.